السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع حوارنا اليوم السيرة النبوية. إليكم أسئلة وأجوبة. الجملة الأولى: تراك محمد صلى الله عليه وسلم مكة خلفه صباحا للهجرة. الأسئلة: من ترك؟ ماذا ترك؟ أين ترك؟ متى ترك؟ لماذا ترك؟ الجملة الثانية: ترك محمد صلى الله عليه وسلم عليا رضي الله عنه على السرير ليلا لأداء الأمانة. من ترك؟ ماذا ترك؟ الجواب الصحيح: ترك عليا. ترك عليا رضي الله عنه. أين ترك؟ متى ترك؟ لماذا ترك؟ نعم، الجماعة الأولى. الجماعة الأولى. مشاهدي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع حوارنا اليوم السيرة النبوية. إليكم أسئلة وأجوبة. تفضل. ترك محمد صلى الله عليه وسلم عليا رضي الله تعالى عنه على السرير ليلا لأداء الأمانة. من ترك؟ ترك محمد صلى الله عليه وسلم. من ترك؟ عليا رضي الله تعالى عنه. أين ترك؟ على السرير. متى ترك ليلا. لماذا ترك لأداء الأمانة. الحلقة الثالثة. مشاهدي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع حوارنا اليوم السيرة النبوية. إليكم أسئلة وأجوبة. تفضلوا. ترك محمد صلى الله عليه وسلم عليا رضي الله تعالى عنه في المدينة المنورة قبل تبوك للحفاظ. من ترك محمد صلى الله عليه وسلم ماذا ترك؟ ترك عليا رضي الله تعالى عنه. أين ترك؟ ترك في المدينة المنورة. متى ترك؟ ترك قبل تبوك. لماذا ترك؟ ترك للحفاظ. مشاهدي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع حوارنا اليوم السيرة النبوية. إليكم أسئلة وأجوبة. تفضل. ترك محمد صلى الله عليه وسلم القرآن في الدنيا
قبل الوفاة للهداية الإنسانية. من ترك محمد صلى الله عليه وسلم. ماذا ترك؟ ترك القرآن. أين ترك؟ ترك في الدنيا. متى ترك؟ ترك قبل الوفاة. لماذا ترك؟ ترك لهداية الإنسانية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع حوارنا اليوم السيرة النبوية. إليكم أسئلة وأجوبة. تفضل. ترك محمد صلى الله عليه وسلم مكة خلفه صلاحا للهجرة. من ترك محمد صلى الله عليه وسلم. ماذا ترك؟ ترك مكة. أين ترك؟ خلفه. متى ترك؟ ترك صلاحا. لماذا ترك؟ للهجرة. ما شاء الله. الجملة الثانية. مشاهدي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع حوارنا اليوم السيرة النبوية. إليكم أسئلة وأجوبة. تفضل. ترك محمد صلى الله عليه وسلم على السرير ليلا لأداء الأمانة. الحلقة الأولى. مشاهدي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع حوارنا اليوم السيرة النبوية. إليكم أسئلة وأجوبة. تفضل. ترك محمد صلى الله عليه وسلم مكة خلفه صباحا للهجرة. من ترك محمد صلى الله عليه وسلم. ماذا ترك؟ ترك مكة. أين ترك؟ ترك خلفه. متى ترك؟ ترك صباحا. لماذا ترك؟ ترك للهجرة. الحلقة الثانية. مشاهدي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع حوارنا اليوم السيرة النبوية. إليكم أسئلة وأجوبة. تفضلوا. ترك محمد صلى الله عليه وسلم عليا رضي الله عنه على السرير ليلا لأداء الأمانة. من ترك محمد صلى الله عليه وسلم. من تركه محمد صلى الله عليه وسلم. ترك علي رضي الله عنه. أين تركه؟ تركه على السرير. متى تركه؟ ليلا. لماذا تركه؟ لأداء الأمانة. الحلقة الثانية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدي الكرام، موضوع حوارنا اليوم السيرة النبوية. إليكم أسئلة وأجوبة. تفضلوا. ترك محمد صلى الله عليه وسلم عليا رضي الله عنه على السرير ليلا لأداء الأمانة. من ترك؟ محمد صلى الله عليه وسلم. من تركه محمد صلى الله عليه وسلم. ترك علي رضي الله عنه. أين تركه؟ مشاهدي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إليكم أسئلة وأجوبة. إليكم أسئلة وأجوبة. تفضلوا. الحلقة الأولى. ترك محمد صلى الله عليه وسلم مكة خلفه صباحا للهجرة. من ترك أين ترك؟ الحلقة الثانية. ترك محمد صلى الله عليه وسلم عليا رضي الله عنه على السرير ليلا لأداء الأمانة